في خاطر هادوك اللي كانوا كيقولوا لك حنا كندوزو غير بالزهر. 2022 قال لك اسيدي داك النصف غير بالزهر، ودابا هذا الربع حتى هو بالزهر. الله عطاك واعر وصافي. سلام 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 سلام. مش واحد ولا اتنين، دول بالتلاتة يا حبيبي، بالتلاتة بالتلاتة، من أناحي لسفيان رحيمي، الله أكبر. ولو الصين عندها سور الصين العظيم، فالمغرب عندها ياسين بونو، ده يتعمل له تمثال كده. الله أكبر الله أكبر، خمسة وخميسة. أوه مبروك علينا، هذه البداية وما زال بداتا الزيرو. التفخر والافتخار والتفخير يا جدكم، حمدناك يا ربي وشكرناك، الحمد لله والشكر لله على التأهل للربع النهائي. حمدتك يا ربي وشكرتك، 3-0. وانت فينك اختي؟ راه ثلاثة، واشي كيدخل ثلاثة، شي كيشد ثلاثة. حمدتك يا ربي، حمدتك يا ربي وشكرتك، حمدتك يا ربي، دعيناك دعيناك واستجبتي لنا. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله، وما توفيقنا الا بالله. يا ربي طفيتيهم، يا ربي طفيتيهم، يا ربي طفيتيهم. انا فرحانة، انا غير ما نبقاوش الحقره الحقره، لا خليونا اليوم مع كندا، دزنا مع كندا، نركزوا في كندا. جاية فرنسا، ما غتخلعنا فرنسا. تيجي فرنسا، تيجي باراجواي، يجي اللي يجي لدور الثمانية، للثمانية الكبار، للتاريخ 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 يا المغرب، للتاريخ والله للتاريخ. مبروك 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 مبروك، تستاهلوا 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 تستاهلوا، أفضل منتخب في المونديال، شاء من شاء وأبى من أبى، أفضل منتخب في المونديال المنتخب المغربي. فرعناهم، عطيناهم درس، عطينا الكندا المبرادة درس باش يعرفوا مع من كيلعبوا، مع الاسود المغربية. ويا جدك ويا جدك في الافتخار والتفخر. دابا عتقوني غادي نعقدها. ربحنا ودزنا الربع النهائي، تم تكرموا بلاصتكم يا الكارمين، وباي غنمشي نحتفل.